من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. سبحان الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. يوم رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم يوم يقوم والملائكة صفا لا يتكلمون. سبحان الله. ما شاء الله. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ما شاء الله. سبحان الله. يوم يقوم والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. الله. سبحان الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. سبحان الله. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
ما شاء الله. ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى ما شاء الله. الله سبحان الله. اللهم ارشد فسد. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. سبحان الله. والضحى والليل إذا
ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا اللهم زد فزد. سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. ما شاء الله. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ما شاء الله. ما شاء الله. ثم رددنا
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد الله اللهم زد فزد سبحان الله فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين ما شاء الله فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق